بكل بساطة ان تنتبه قبل لا تعلق، تنتبه قبل لا تقول هذا صحيح وهذا مو صحيح، تنتبه قبل لا تسب وتشتم. بس تنتبه، بس شويه، بس اخذ rest، تنتبه. هذا التعليق من تكتبه ارجع اقراه مرة ثانيه، شوفه. يعني لان انت مثلا هسه انا اليوم فاتح الموبايل ساعه، انا اقلب ساعة ساعه، اذا بكل تعليق انا سب وشتم، بالنهاية انت يجوز اللي صرت فرانكشتاين يعني. كان مشوه. لا، وانت انت شنو شو راح يصير بنفسيتك؟ تتعب طبعا، تتدمر. تتعب نفسك. يعني انت يعني السلبية لك اكثر ما للمقابل. ترى بكل بساطه، يعني ترى السب وشتم ما راح، هذا الفلان اللي سبيته وشتمته ما راح يسد الصفحة ولا راح يحذف الفيديو. نعم، حصل على تفاعل براسك. ابدا ابدا. انتبه واللي قبل لا كل شيء تسوي، بس انتبه. شاتم خاسر. ايه، بس انتبه. اضيف عليها انه انتبه وحاول تشك ولو قليلا، على قولة كانت. لا، ديكارت. ديكارت، العفو. مرة واحده، حاول تشك بالاشياء، طبعا مو حتى تفلشها، حتى يزيد يقينك بيها.